بلند را میرسانی اونجا، شاید هم در کنار ما باشی. من لیاقت دیدارت را ندارم مولای یا ابن الحسن یا ابن استغفر الله ربي وأتوب إليه، استغفر الله ربي وأتوب إليه، استغفر الله من جميع استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. بسم الله أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي أهمت بها كل شيء، وخزنها كل شيء، وزللها كل شيء، وبجبروتك التي خلقت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها سلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاءته كل شيء. يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهدف الإسلام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي
فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفزحني بخفي من طلعت عليه من سري، ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكسرة شعباتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعليا في جميع الأمور عتوفا. إلهي وربي من لي فقرني بما أحبى وأسعده على ذلك الغضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع إحسانك، ولا حجة لي فيها فيما جرى عليه فيه خبر. فألزمني حكمك وبلاغك، وقد أتيت بك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة زري وفكني من شد مصابي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم وشدة ظهري وفكنا فكني من شد وفاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبردي وتغذيتي أمري لابتداء كرمك وصالح برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك،
بعد ما انقضى عليه قلبي من معرفتك ولهجني لساني من ذكرك بعد ألم زميري في من حبك وبعد صدق اعترافي مدعائي خاضعا لربوبيتك أيها أنت أكرم من أن تزكي من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آميته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسدد النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وأنا أمس ليلة بتوحيدك صادقا وبشكرك Oh,
السبت على حد ناري، فكيف أصدر عن النذر إلى كرامتك؟ أن كيف أسكن في النار رجائي حفاظك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا بني المؤمنين؟ يا غاية أعمال يا غياسة مستغيثين، يا غياسة المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أقدرك سبحانك يا إلهي بحمدك، تسمع في صوت عبد مسلم، سجن في آن مخالفته، وحبس بين أثباطها بجرمه وجريرته، وهو يزج إليك زجيجا مؤمنا لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويترسل إليك من ربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في الأذى وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو ينهر فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه نهيبا وأنت تسمع صوتا وأنت تعلم زعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أثباطها وأنت تعلم سدها؟ أم كيف تذكر زبانيتها وهو يناديك يا ربنا؟ أم كيف يرجو فضلك في إثمه فيها فتتركه فيها؟ أيها ذلك الزن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين أقدم لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدين، وقضيت به من إخلاص معاندي، لجعلت النار كل آمر بردا وسلاما، وما كان لأحد في آر مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماء أقسمت أن تملأ من الكافرين من الجنة
خاتم الناس أجمعين، وأن تخلد فيه المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتتبلت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي برب يا سيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالغزية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسلمته وكل جهل عملته كتمته أو أعلمته أخفيته أو أسأرته، بكل سيئة عملت بإسقاط أكرام الكاتبين الذين مكنتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جماله، وكنت أنت الرقيب علي من برائه، والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، أن تغفر حسي من كل خير أنزلت أو إحسان فرزلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. مولاي ومالك الدين، يا من بلي يا من بيده ناصيتي، يا عليما بسري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. استید صدا بطلب، بگوید یا رب یا رب یا رب، ندا میشه بندم صدایت را شنیدم، چی میخوایی؟
شب جمعه زیر خیمه ام عبدالله. Yeah.
احفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك مهجا وقلبي بحبك متيما فمن علي بحسن اجابتك واقضي حسرتي واغفر زلتي فانك قضيت على عبادك وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي فلا تبدا من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي مرزای مؤمنین در خانه